مثلا بالمناسبة تجينا فد 400 دعوه، 500 دعوه احيانا من كل العراق ومن كل المنطقة تقريبا، الخليج وغير الخليج. وكل دول يعني. انا اقول للولد اللي الاخ اللي هو يرتب اللقاءات، المجالس. اقول له اختار ابسط المجالس. البساطة من حيث شنو؟ يعني البساطة من حيث اعلامها، من حيث حضورها، من حيث شهرتها. لا، المكان ربما في بعض المجالس نقول له زين، لان ندري بهاي المحافظة راح يصير فد 10,000 نفر يحضرون. لكن لما يجي فد مكان احنا ندري اذا احنا اعتذرنا من عنده راح غيرنا يقرب، جيد، ما نقرب. فوحده من الاشياء اللي انت قلت لي انه هذا التاثير، لا، هو الانسان خليه على بساطته، كل ما يكون بسيط الله عز وجل يباوع عليه. اما مثلا شوف فد مكان عليه فد تزاحم، انا ابتعد.